تعالى هنقولك ازاي تعمل وقاية للأبقار من مرض السعال. الحرص على رضاعة العجول الصغيرة للألبان لتنشيط الجهاز المناعي. لازم تغير فرشة العجول ومراعاة تنظيفها جيدا، غسل أحواض الشرب وكمان إناء الأعلاف، وده يكون باستمرار. وتتأكد من التخلص من بقايا العلف. لازم يكون في تهوية للماشية في الشمس يوميا. نظافة المكان مهمة جدا للتربية، ولازم يكون متوسط التهوية جيد لتجنب برودة الليل.